بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا مرحبا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج تبرج الجاهلية وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا وآتينا الزكاة وأطعنا الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. सलामत रखें, आबाद रखें, हजारों साल जिए। واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. जिंदा أحسن القرآن. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا اللهم فضل يا شيخ يا سن بوترا قاری صاحب. وأطيعنا الله ورسوله
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس